السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. بما ان الوقيته ديال لي رابور دو ستاج رابور دو ميموار و البي اف او قربوا، ففي هذا الفيديو قررت نشارك معكم بعض التقنيات في برنامج مايكروسوفت وورد اللي غادي تختصر عليكم بزاف ديال الوقت والجهد. الحيلة الأولى هي النسخ من مصادر متعددة. ففي العادي ملي كنبحثوا على شي موضوع معين خصنا كل مرة نبداو نقراو الفقرات، وكل فقرة قريناها وفيها معلومات مهمة خصنا كل وحدة بوحدها نديرو لها كوبي ونديرو لها كولي. هاد القضية كتشد لينا الوقت بزاف. دونك الحل هو انك تتقرا في المصدر اللي بغيتي، وكدير هنايا مثلا هنايا دير كوبي، تمشي تكمل القرايه ديالك عادي، تشوف المصدر الاخر ولا المعلومه الاخرى اللي بغيتي حتى هي دير لها كوبي. من بعد كتمشي للوورد، كتمشي لهنايا في لاكوي بريس بابي، كيخرجوا لك هنا الحوايج اللي درتي لهم كوبي، فكتختار تقدر دير هذه هي الاولى، هذه هي الاولى، ولا تختار الترتيب اللي بغيتي. فالطريقه كتختصر الوقت بزاف. الحيلة اللي موراها هي تحديد الفقرة ولا تحديد الفقرات. في العادة ملي كنبغيو نحددو شي فقرة كنبقاو من الاخر ديال هذيك الفقرة وحنا غاديين كنحددو كلمة بكلمة حتى نكملو كلشي. كاينه واحد الطريقة احسن، انك كتمشي للأول ديال الجملة، كدير كونترول، تدير كليك غوش في لاسوري بحال هكا، كتسيليكسيوني كلشي ولا كتسيليكسيوني الجمل اللي بغيتي بالضبط. الحيلة الثالثة هي ملي كنبغيو نديرو واحد الخط اللي كيفصل ما بين الفقرات، يمكن لينا نديرو بحال هكا 3 المرات علامة ناقص و اونطري، كيعطينا هاد الخط بهذا الشكل. ولا نقدروا نديرو هذيك 3 المرات صيغة الويد، كيعطينا خط بشكل اخر. ولا نقدروا نديرو 3 النجمات، كنديرو اونطري، فكيعطينا الخط بهذا الشكل. كلينا نديرو 3 دياز. ملي كنبغيو نحذفو شي كلمة من النص ديالنا، فكل مرة خصنا نحذفو حرف بحرف، كنبقاو بحال هكا. فهاد القضية كتشد الوقت بزاف. كاينه طريقة أخرى باش نبداو نحذفو كلمة بكلمة، كنمشيو للآخر ديال الكلمة وكنديرو كونترول سوبريم. ملي كنبغيو ننتقلو من كلمة لكلمة فكاين واحد الاختصار، كنديرو كونترول وكنمشيو بهذوك الاسهم اللي كاينين عندنا، يا الاسهم ديال اليمين ولا الاسهم ديال اليسار. ملي كنبغيو ننسقو النص ديالنا ففي العاده كنسيليكسيونيو هكا النص وكنبقاو نخدمو بهاد الاختصارات اللي عندنا هنايا. في عوض ما كل مره نبقاو نكليكيو على كل وحده فيهم نقدروا نعقلوا على الاختصارات. هما كنقدروا نجبدوهم من لهنا ولا من لهنا ولا من لهنا ولا من اي واحد فيهم. فمثلا بغينا نديرو النص ديالنا يمشي على اليمين كنديرو كونترول ار، بغينا نديرو النص ديالنا يمشي على اليسار كنديرو كونترول ال، بغينا النص ديالنا يجي هكا جوستيفي يمشي من اليمين حتى اليسار كنديرو كونترول جي، ولا بغينا النص يجي سونطري كونترول او. ها هو جا في السونطر. في اطار تنسيق النص، الا بغينا نغيرو الكتابه ديال النص نردو كامل بالكغا كنديرو كونترول بي. الا بغينا نردوه ايطالي كنديرو كونترول اي، بغينا نردوه عليه خط كونترول سوريني كونترول او. هنا واحد الاختصار اخر كنقدروا نديرو مثلا تاع البارونتيز سي بارونتيز بالنسبه للكوبي رايت. وكاين واحد الاختصار اخر بارونتيز ار و بارونتيز.
الاختصار اللي موراه هو تحويل فقرة كاملة للحروف كبيرة الماجيسكول ولا الحروف صغيرة مينيسكول. الاختصار هو شيفت F3، ولا بغينا نرجعو مينيسكول كنعاودو نديرو شيفت F3. الاختصار اللي موراه هو دو اندو. مثلا عندي شي فقرة هنايا كانت دايرة بحال هكا، وبغيت مثلا هاد الكلمة الأولى نديرها بشي لون أحمر ولا أحمر، بغيت نديرها سوليني. في الاخر ما عجبتنيش، ملي كنشوفها كنص ما عجبنيش، بغيت نرجع للحاجه اللي موراها. فهنا يمكن لكم تخدموا بهاد الاسهم اللي هنايا، ولا كاين اختصارات اخرين. باش نرجع كيف كنت قبل كندير كونترول زد، كونترول زد جوج د المرات باش رجعت في الاول بحال اللي كنت في الاول. ولا عاوتاني عاود شفت وما عجبنيش التغيير الجديد، بغيت نرجع كيف ما كنت في الاول باللون احمر ومسطر عليها، فكندير كونترول إيكغيك جوج د المرات. بعض المرات كيكون عندي واحد الدوكيمون ولا واحد النص اللي كبير بزاف طويل بزاف وما كنبغيش نقراه كامل على دقة وحدة. ولا شي مرات كيكون عندنا واحد الدوكيمون اللي كيكون فيه النص في الاول الدوكيمون، في الاخر كيكونوا اسئله ديال الفهم، باش نشوفهم في دقه واحده على باج وحده. فكان خصني نقسم هذا الشاشه ديال الوورد على جوج. هنا كندير كونترول الت اس. هنا كيمكن لي نقرا هنايا بحال دابا هنا في الاول عندي النص غنقرا مزيان، وهنا ننزل لجهه الاسئله. ففي هاد الحاله كنقدر نشوف الاسئله والنص. طريقه زوينه. ولا بغيت نحيدو بيان سور كنعاود ندير كونترول الت اس. هنا قبيله باش درت كونترول او اندرلاين كتلاحظوا ان الكلمات والفراغات بجوجهم كتسطر عليهم الكلمات والفراغات. فهنا الا ما بغيتش ندير، فهنا الا بغيت نسطر فقط على الكلمات بلا الفراغات كونترول شيفت دبليو. الا بغيت نسجل الخدمه ديالي كاين واحد الاختصار كونترول اس. هنا كتختاروا فين بغيتو ديروا هذا الدوكيمون ديالكم وكديروا انغيستري. مثلا كنت كنكتب شي مقال ولا شي بحث على شي موضوع، ولقيت واحد العنوان مزيان عجبني في شي فيديو، بغيت نستعمل هذاك العنوان، فكندير له كوبي كولي. انا اختصار كونترول سي، كونترول سي، وغندير له كونترول في. فهنا كتشوفوا انه خدا باش كندير له كولي كياخذ هذاك لا فورم ولا الشكل اللي كان فيه على الفيديو. كتشوفوا هنا ازرق، وهنا هذا الخلفيه ديال العنوان شفتوا كي دايره. باش نحيد هاد لا فورم هادي فكنسيليكسيوني عليا هاد العنوان. هنا كندير كلير اول فورماتين، كنحيد هاد الميزون تكست كامله، كنسيليكسيوني وكنمشي لهنايا حدا هاد هذا حدا اللي فيها كوما، هو افاسي لا ميزون فور. كنسيليكسيونيها هو جا عادي التكست ومشى منو هذاك لاغيار بلو. الحيلة اللي موراها هي تصحيح الاخطاء الاملائيه في دقه واحده. مثلا عندي هنا واتر في عوض واتر عندي واترز، فهاد الجمله اللي غلطه، فبغيت نصحح كاع الواترز نحيدهم في دقه واحده، ما بقاش كل مره كنمشي وكنحيد اس على الدوكيومون كامل ولا على الورقه كامله. وكندير كونترول اف باش كندير ريشيرشي، وكندير واترز، كندير اونطري، ها هو عطاني واترز كاملين. كندير هنايا رومبلاسي واترز، رومبلاسي باغ واتر، وهنا كندير رومبلاسي تو باش كاملين كيترومبلاساو ليا. من بعد واحد الوقيته اللي كتكون شويه طويله، ساعات شي مرات بزاف ديال الساعات، وحنا كنقراو واحد المقال ولا واحد الفقرات، فالعين ديالنا كتعيا.
في هاد الحالة كنبغيو نبدلو الخلفية ديال الوورد باش نريحو شوية عينينا. هنا أول حاجة قبل ما نبدل الخلفية غادي نغير من اللون ديال الفقرات باش يبقاو يبانو ليا. ندير مثلا اللون الأحمر، دونك باش نغير الخلفية غادي نمشي لهنايا الفوق ميزون باج، ونمشي للكولور دو لاباج. كولور دو لاباج غنختار مثلا، كان عندي بيض نختار الغوج، الاحمر البيض نختار الغوج مع غوج ما يبانش نختار الاسود ولا شي لون اخر. الا كانت عندي واحد الكلمه اللي ما عرفاش المعنى ديالها وبغيت نبحث عليها بسربه في الانترنت بلا ما نخرج من الوورد وعاد نمشي لجوجل، فكنحدد هذيك الكلمه، كنمشي لهنايا وكندير ريشيرشي، كيعطيك هنايا مثلا ديكسيونير فرونسي، ديكسيونير رويومديني، اكواتيك مارين. هنا كيعطيك لي زادجيكتيف ديالها، كيعطيك لي سينونيم. شي مرات كنبغيو نحذفو شي صفحه اللي كتكون وسط دوكيومون وورد وكنبغيو نحيدوها بلا ما يتخسر لينا لا ميزون باج. هنا كنت درت واحد الطريقه شحال هادي شاركتها معكم. هادي نشارك معكم اليوم طريقه اخرى اللي هي كتمشي لاباج اللي غادي تحذف، من بعد كتسيليكسيوني كتحط فيها الكورسور، كدير اكو، كتمشي لهنايا لهذاك الباراغراف، كيخرجوا لك لي مارك دو باراغراف بحال هكا، كتسيليكسيونيهم كاملين ولا الاغلبيه فيهم، ديزون كاملين اللي عندك في هذيك لاباج اللي باغي تحيد، وكدير سوبريمي للكلافي. هنا ها هي لاباج تحيدات، كانوا 3 ولا 2 ديال لي باج وما كيتغيرش ديك الميزون باج. النصيحه الاخيره ولا الحيله الاخيره اللي جو بونس الاغلبيه فينا عارفينها، ملي تساليو الدوكيومون ديالكم صافي بغيتو تامبريميو ولا طبعوه، فمن الافضل ديوه في النسخه ديال البي دي اف، ما ديوهش في الوورد، حيت يقدر في اللحظه ديال لامبريسيون يوقع شي غلط عند من المكتبه ولا من المطبعه ويتخربق لكم من هذيك الميزون باج كامله. فمن الافضل كديروا فيشي انريجستري سو، كتختاروا هنا فيشي بي دي اف، صافي كديروا انريجستري وكديو هاد البي دي اف اللي كتامبريمي. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه، وسورتو استفدتوا منه. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.